ما شاء الله. اللهم زد فضل. سبحان الله. فلينظر الإنسان مما خلق. سبحانك كذاك خلق من يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل. سبحان الله. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. نعرہ تکبیر، عظمت قرآن، شان قرآن، نعرہ تکبیر. بہت خوب. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل. سبحان الله. وما هو بالهزل
سبحان الله. والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا سبحان الله. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله